مرحبا بكم في هذه الحصه. في هذه الحصه ان شاء الله غادي نشوفوا تصحيح التمرين الخامس من الدرس ديالنا ديال نوسيون دو لا لوجيك. الوغ في هذا الدرس في هذا التمرين هذا طلبوا منا دوني لا فالور دو فيريتي دي بروبوزيسيون سويفونت جوستيفي بي 1 بي 4 و بي 7. دونك هنا طلبوا مني نقول هاد لي بروبوزيسيون هادو واش فري ولا فوس، وخاصني جوستيفي لا ريبونس فقط في بي 4 و بي 7. ديك لي بروبوزيسيون الاخرين بلا جوستيفيكاسيون لانهم نورمالمون باينين سون ايفيدونت. دونك لا بروميير بروبوزيسيون هادو كلهم ساهلين. الوغ لا بروبوزيسيون الاولى قالوا لينا موان راسين دو 3 بارتيان لزاد، هذا كينتمي لزاد. واش هذا العدد كينتمي لزاد؟ موان راسين دو 3 ايكال موان 1 شي حاجه، دونك ما كينتميش لان لونسومبل زاد هي لونسومبل هادي. الوغ لونسومبل زاد هي لونسومبل دي زونتيي relatifs, c'est-à-dire moins 3, moins 2, moins 1, 0, 1, 2, jusqu'à l'infini, 3, jusqu'à l'infini, ainsi de suite. Et là, moins 4, moins 5, moins 6, etc. Alors, moins racine de 3, normalement, c'est moins 1, شي حاجة. يعني بالفصيلة. Alors, il n'est pas identique, qui est le n. Donc, la proposition est fausse. P2. La proposition tient égale racine de 2 inférieure ou égale 1. Et racine de 2 égale inférieure ou égale 1. Racine de 2, تساوي 2, شي حاجة. Donc 1,41 شي حاجة بحال هكا. Donc 1, شي حاجة اللي ما متاهياش. Donc racine de 2 inférieure ou égale 1 هذه فوس. حتى هي fausse. La proposition est fausse. La troisième proposition, P3. Donc la proposition P3, elle est 2 au carré plus 3 au carré égale à 5. Il a حسبنا 2 au carré égale 4, plus 3 au carré égale 9, 4 plus 9 égale 13. Racine de 13 différent de 5. حيت racine de 13 تقريبا تساوي 3 فاصلة. هادشي كامل غادي يعطينا racine ديال 13 racine ديال 13 كيعطينا 3 شي حاجة. دونك ديفيرون دو 5. الوغ حتى هادي فوس. الأغلبية كاين اللي ما عرفش البال ما غاديش يمشي يحسب هاد لا راسين، غادي يقول الغاسين كيمشي مع او كاري والغاسين هنا تيمشي مع او كاري، غيبقى لنا 2 بلس 3 هي 5. ولا ريبونس هنا فوس حيت الغاسين ما يتفرقش على بلوس. ما يمكنش نحيد الغاسين مع الاس هذا وهاد الغاسين مع الاس هذا، حيت الغاسين ما تتفرقش على بلوس. حنا القاعده هذه ما عندناش ا بلس بي تساوي راسين دو ا بلس راسين دو بي. هذه اون جينيرال فوس. هاد لا بروبوزيسيون او هاد لا بروبريتي ما عندناش، هذه ما كايناش اصلا. دونك هنا هذا ملي كيكون عندنا شي راسين بحال هكا وبغينا نحسبو، دونك on doit nécessairement calculer ce qui est entre la racine et puis donc la racine de 13 nous donne 3, شي حاجه. La racine de 13 عطينا صغر من racine ديال 16 وكبر من racine ديال 9، هذه تعطينا 3 وهذه 4. اذا هذا العدد غيكون 3 فاصلة شي حاجه وبالتالي est fausse. Donc ne donne pas 5. Donc la proposition est fausse. P4. Pour la quatrième proposition, il existe n appartenant à n tel que racine de 3n au carré plus 1 appartient n. هنا قالوا لنا كاين واحد العدد. دونك نحاولوا نفهموا هذا البروبوزيسيون. قلنا سابقا une proposition s'il contient واحد الكونتيفيكاتور، دونك خصنا نفهموها بعدا باش نعرفوها واش فري ولا فوس. هذه كتقول لنا هذا بروبوزيسيون نحاولوا نقراوها. Il existe au moins n appartenant à n tel que la racine de 3n au carré plus 1 appartient à n. هاد لا بروبوزيسيون الا بغينا نزيدو نقراوها واحد المره واحده اخرى قراوها بهذا الشكل هذا ساهل. كاين واحد العدد n اللي هو اونتي ناتوريل، الا عوضتيه هنا غادي يعطينا واحد العدد كينتمي ل n. وهنا نبقاو نسولو نطرحو راسنا السؤال شكون هو العدد اللي نعوضوه هنا، واش فعلا بعدا كاين شي عدد n نعوضو اونتي نعوضوه هنا ويعطينا هادشي كينتمي ل n.
ايفيكتيفمون الا خدينا ان هو زيرو دونك هذه رمارك بسيطه حيت اول حاجه نحاول نجرب بزيرو غالبا هنا كنبقاو نجربو بزيرو نجربو ب1 نجربو ب2 وعاد ممكن نطيحو شي اكزومبل او لا غيبان لينا بان حتى شي اكزومبل ما خدام دائما حتى شي اكزومبل ما لقيناه هنا خاصنا نبينو بان هذا بروبوزيسيون باغ اكزومبل فوس او لا نبينوها فغي خاصنا نلقاو هاد لونتي دونك هنا ساهل نلقاو هاد ان غير التعويض عوضنا بزيرو عوضتي بزيرو 3 فوا زيرو او كاري هي زيرو هنا بلس 1 هي 1 راسين دو 1 هي 1 appartient à n دونك هنا il suffit de prendre هذه est vrai علاش vrai la proposition une proposition اللي كيكون فيها il existe au moins il suffit حتى حنا نلقاو غير واحد ان اللي كيحقق هذه دونك هنا نقول دونك ou bien car غادي نجاوبو بهذه الطريقه هذه il suffit de prendre ou bien si on prend n égale 0 là il suffit de prendre n égale 0 on a bien racine de 3 fois 0 plus 1 égale à racine de 1 égale à 1 appartient à n égale à 1 appartient à n donc c'est une proposition vraie. Une proposition vraie. Alors, maintenant, on passe au cinquième exemple. P5. Donc, بالنسبة la proposition P5. La proposition P5 maintenant, quel que soit x appartenant à R, x au carré plus 3 supérieur à strict 0. هاد لا بروبوزيسيون الا بغينا نعرفوها واش فغي ولا فوس خصنا اول حاجه نفهمو هاد لا بروبوزيسيون دونك الا بغينا نفهمو هاد لا بروبوزيسيون خصنا نقراوها ونقراوها بطرق مختلفه وبشويه علينا الوغ هادي الا بغينا نقراوها هاد الرمز هذا كيتقرا كيلكو سوا ولا كيتقرا بور تو دونك كيلكو سوا اكس ابارتمون ا ار كيما خدينا اكس كينتمي ل ار اكس او كاري زدتيها 3 غتكون توجور سيبيريور ستريك 0 نسولو راسنا واش كيف ما خدينا هاد اكس ابارتيان ا ار اكس او كاري الا زدناه 3 غادي يكون دائما كبر ستريكت من 0 بيان سور حيت كنعرفو اكس او كاري سوبيريور ايكال 0 كيما كان اكس في ار كيلكو سوا هاد لو ريال دونك الا زدتيه 3 غادي يكون سوبيريور ستريكت 0 دونك اي اون بروبوزيسيون فري اي فري كار هنا ما طلبوش منا لا جوستيفيكاسيون حيت باينه ولا نقول كار اكس او كاري سوبيريور ايكال 0 دونك اكس او كاري بلس 3 سوبيريور ستريكت 0 بي 6 لا بروبوزيسيون هذه قالنا quel que soit x appartenant à R quel que soit x appartenant à R x inférieur strict 1 ou x supérieur ou égal 1 alors هذا proposition قال لك كيما خديتي حاول نقراوها quel que soit x appartenant à R x inférieur strict 1 ou x supérieur ou égal 1 قال لك كيما خديتي x من R كيف ما خديتي هاد لو ريال x يا اما غادي يكون صغر من 1 قطعا يا اما غادي يكون كبر من او كيساوي 1 او يساوي 1 يعني يا اما x inférieur strict 1 ou x supérieur ou égal 1 دونك بطبيعة الحال إلا عطيتي ان ريال كيما كان إما يكون صغر من 1 إما يكون كبر من 1 إما يكون صغر قطعا من 1 إما كبر من أو تساوي 1 alors c'est une proposition اللي هي vraie est une proposition vraie ou bien est vraie est vraie donc la dernière proposition P7 il existe n appartenant à n tel que n supérieur à 5 et n au carré supérieur à 41. Donc, la proposition فيها la conjonction entre deux propositions. حاولوا حنا نفهموها. Donc, la proposition كيقول لنا كاين il existe au moins n appartenant à n. L'ensemble n فهمناه شنو هي. L'ensemble n هي 0, 1, 2, 3, 5, 6, etc. jusqu'à l'infini. Il existe n tel que n كبر من أو يساوي 5
et n au carré supérieur strict 41. Donc il y a un antinaturel n اللي هو كبر من 5 وفي نفس الوقت الاوكاري ديالو كبر من 41. نفكروا فيها حنا في الدماغ ديالنا واش كاين شي اونتي ناتوريل اللي كبر من 5؟ وي بلان دي زيكزامبل كاع اللي كبر من 5 كلهم سي سون دي زونتي ناتوريل 6 7 8. ولكن في نفس الوقت واش الاوكاري ديالو كبر من 41؟ 5 اوكاري كتعطيك 25، 6 اوكاري كتعطيك 36، 7 اوكاري كتعطيك 49. دونك الاوكاري ديالو كبر من 41. فريمون اون ا تروفي ان ان اللي كيحقق هذا. مثلا ناخذ 7 ومن 7 الفوق نورمالمون كلهم خدامين. الوغ هنا اي فغي. علاش فغي؟ حيت لقينا واحد لونتي، فعلا لقينا واحد ان اللي كيحقق لينا هذا الشيء. شكون هو هذا ان؟ مثلا هو 7. 7 كبر من 5 وفي نفس الوقت الاوكاري ديالو كبر من 41 حيت 7 اوكاري هي 49. 49 supérieur strictement 41. Est vrai, donc il suffit car P7 a la justification, la justification P4 P7, et on va les chichouillards simplifier, car il suffit de prendre la proposition il existe en moi, donc il suffit de prendre l'adad. وحنا يعني كنجوستيفيو ليكزيستونس ديال هاد ان. يعني اون بروبوزيسيون اللي كيكون فيها il existe خاصنا نجوستيفيو فريمون il existe en moi. خاصنا على الاقل نلقاو شي واحد. دونك خاصنا نفيريفيو l'existence, justifier l'existence. Il suffit de prendre n égale 7. On a 7 supérieur à 5 et 7 au carré supérieur à 41 est une proposition fausse. Vrai. Position. Alors jusqu'à maintenant on a terminé la vidéo. Merci de votre attention. On se rencontre le mardi Inch'Allah باش نشوفوا d'autres exercices في الدرس ديالنا.